أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من ذكره شرف للذاكرين، يا من شكره فوز للشاكرين، يا من حمده عز للحامدين، يا من طاعته نجاة للمطيعين، يا من بابه مفتوح للطالبين، يا من سبيله واضح للمنيبين، يا من آياته برهان للنادرين، يا من كتابه تذكرة للمتقين، يا من رزقه عموم للطائعين والعاسين، يا من رحمته قريبا من المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب.